السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي رانا حين نزورو لو فوبور د لا كاتدرال ونزيدو نزورو اون زون واحد اخرى تري امبورطون تانيك في لو جو تاع بلود بورن، سي لو فيو يغنام. لو فيو يغنام سي شغل يغنام القديمة، كاين كيما شغل القبة والقبة القديمة وحضرة وحضرة القديمة، كيما هنا كاين يغنام ويغنام القديمة. فوالا نعاودو نشوفو نضربو طلع لي ستاتيستيك تاعنا لي زاتريبو. Alors, on est à 120 dégâts d'armes, 20 la vitalité, 14 endurance, 16 en force. La compétence de نطلعوها شوية, ça va nous permettre باش نديبلاسيو نديرو دي داش رابيدمون, نضربو شوية رابيد. نطلع l'endurance à 15 ونحبس, la force à 20 ونحبس, و la compétence نسيي نطلعها ماكس. بون هنا ما عندي ما ندير هنايا. نسيت باش نهضر لكم على حاجه. كي قتلنا لو بير غاسكوان مقبل، شوفوا راهم عندنا 8 في لا لوسيديتي، مخرجوا هاد لي فوندور صغار هادوما لهنا، مي هادوما ما نقدروش نشرو عليهم كيما نشرو على التحتانيين. هادو اللي من لتحت نشرو بلي زيكو 100، وهادوما نشرو بلي بوان دو لوسيديتي. نشوفو واش راهم يبيعو. بون راهم يبيعو لي ميكستور ارك بتي كاريون. par la suite à chaque fois نافونسيو في لو نيفو يولو يبيعو دي بيير 200، يولو يبيعو دي زارم، يولو وراهم يبيعو في لا تونو تاع لو بير غاسكون. تحبو تشروها لي برافو. انا بيرسونيلمون ما عندي ما ندير بيها، باسكو دوك اون فا ريكوبيري دي توني واحد اخرين، مي تحبو تشروها تسيوها كيفاش عامله هكذا تقدروا تشروها. وتانيك ما تنساوش كو عندكم تقدروا تزيدوا تربحوا اونكور بلوس اون لوسيديتي كي تلتقوا هاد لي سافوار دو ديمون هادوما. عندي زوج، ها انت تلقاهم فيه زوج، يولو عندي 10 بوين لوسيديتي. فوالا هكذا. ديجا دوكا غير نبداو في لو فوبور د لا كاتدرال، انا حين ريكوبيريو ان ايكيبمون جديد. نتلاقاو ديراكتومون في لو فوبور. فوالا انا لهنا في لو فوبور، مي سانسيرمون نسيت حاجه، ما فهمتش علاش جيت لهنا. نورمالمون ما نجيش لو فوبور د لا كاتدرال، باسكو شفا واش قال لنا هاد العجوزه هذا لهنا، قال لنا اذا لقيتو دي سورفيفون بعتوهم لهنا. الوغ حنا عندنا طفله صغيره، عندنا عندنا هذاك هذيك العجوزه هذيك، وعندنا تانيك هذاك جيلبير لو بي ان جي اللي كان قدام لو شوندولي الاول. يا اخي قال لنا هو اللي هضر لنا جوستومون على فوبور د لا كاتدرال. الوغ واش نديرو سون بير دو طون، نعاودو نديماريو نروحو ليغنام ديراكتومون. فوالا بصح قبل ما نروحو ليغنام نروحو لانفيرموري وين بدا لو جو كومبلي. نوريلكم واحد الحاجه. فوالا هنايا في لانفيرموري شفنا هذيك في لو فوبور د لا كاتدرال، هذيك العجوزه اللي قاعده في الارض، قالت لنا اذا لقيتو دي سورفيفون تقدروا تعاودوا تجيبوهم. هنا تانيك كاين لوس اف كا، طبيبه هي اللي دير راهي تحوس، راهي دير دي ريشيرش جوستومون على الدم هذايا. نهضروا معاها ونشوفوا واش تقول لنا. Ah, bonjour, merveilleux. Permettez-moi de vous demander un petit service. Vous allez partir chasser, je suppose. Si vous trouvez des survivants, dites-leur de se rendre à la clinique de Yosefka. S'ils sont encore humains, je ferai honneur à mon serment d'Hippocrate en prenant soin d'eux, voire en les guérissant. Cette maladie, ces monstres, ils ne sont pas à craindre. Cette fois, la nuit est longue. Je suis piégée ici, mais je me dois de faire quelque chose. Je récompenserai votre coopération. Qu'en dites-vous? Filez d'ici, alors. فوالا نشوفوها، هاي ليك جوست مول الباب، هاي هنايا، هاي مول الباب، نزيدو نهضروا معاهم. Si vous trouvez un être encore humain,
Envoyez-le à la clinique de Yosefka. Assurez-lui qu'il n'y a pas d'endroit plus sûr. S'il vous plaît, rendez-moi ce service. نزيدو نهضرو. Si vous trouvez un être Bon, à قلنا لا ميم شوز. اوكي. الوغ لهنا عندنا دو بوسيبيليتي، سوا نبعثوهم لا شابيل ولا نبعثوهم لا كلينيك ديال يوزيفكا. الوغ كاين اللي نبعثوهم لا شابيل وكاين اللي انا حين نبعثوهم لا كلينيك ديال يوزيفكا. بون نحي لا بواطا ميوزيك ما عندي ما ندير بها، نيكيبي ليغالي تاعي. بون لهنا لوبجيكتيف سي كو نروح نهضر مع العجوزه، نهضر مع الشيخ هذاك جيلبير اللي راهو الفوق قدام الشوندولي، ونهضر مع الطفله صغيره. الوغ نقتلو هذا، نزيدو هادو. بون تقدروا ما تقتلوهمش كيما تحبوا، انا لهنا شوي اون تران دو فارمي برك هذا ما كان. قلت لكم على واحد الدهس مقبل، غير ما تروحوش تقتلوه باسكو صعيب شويه عليكم. خلو هادو ما يروحو. دوكا نورمالمون تقدروا تقتلوه، يلي بلو ريزيستون على الاخرين ومارك شويه زعما يباري وكدا. كيف لا ميم تكنيك. فوالا يعطينا 3 فيول 200. نطلعو في السلم لبخوميي شوندولي. تياو كاين انيتا ملا تلقى لي انيتا ما شفتوش. فوالا نطلعو لبخوميي شوندولي. كنت تشوفوا شغل الحال تبدل شويه، ما راهوش كيما كان مقبل. مقبل كان بلو كلار، دوكا ولا شوفوا هاد لومبيونس هادي شغل كومسي كو الوقت راهو حابس، غير لا فيل هادي شغل اللي حيه بلي مونستر هادوما مانيفيك. الوغ اون فوا نقتلو لي دو بوس تاع لا زون، نهضرو مع جيلبير لهنا. عطاني اللونس فلام دوك نشوفه. Je l'ai pas utilisé, mais peut-être que vous... Le mal qui m'affecte est incurable, mais cette ville m'a redonné espoir. Leur sang étrange m'a accordé plus de temps. J'ai eu de la chance. Je n'ai pas été touché par le mal des monstres. Je peux mourir comme un être humain. تري بيان فيو كعطانا لونس فلام دوك معنا ما نديرو به نورمالمون. نشوفو لو لونس فلام ما نقدروش نيكيبيوه باسكو ديجا دوموندي 8 اون لوسيديتي. كيفاش تشوفو شوفو لتحتا في الوسط وين مكتوب لي اتريبيو ريكيز او يدوموندي 8 اون لوسيديتي. حنا 8 اون ايزوتيريزم، وانا نقول سمحولي حنا عندنا غير 7. تسمى لو كان نزيدو نطلعو بان نيفو في ايزوتيريزم نقدروا نيكيبيو هاد لو لونس فلام هذايا. راني نشوف تاني كان قعدوا لنا 9 حبات برك، ما على باليش واش راح نديرو ب9 حبات. لازم نريكوبيريو شويه سلاح. هنايا راحو نهضروا مع العجوزه. بون ريكوبيريو الرصاص عندنا هنا، نشعل الاخر 4 حبات. ديريكسيون لا فياي هذيك. بلع فوالا. ونلحقوها عند لافياي نهضروا معاهم. Qu'est-ce que c'est encore? Tu tiens mieux à faire. Voici. À moi.
فوالا لهنا عندنا دو بوسيبيليتي، سوا نبعتوها لا كلينيك جوزيفكا ولا نبعتوها لا شابيل. حنا نبعتوها لا شابيل باش نصيبوها لتما. Un étranger, pas totalement inutile. Restez pas là, vous n'avez pas du boulot. Allez donc trancher des corps et arranger cette pagaille. طيب بيان. بان دوكا لوبجيكتيف طفلة صغيرة. طفلة صغيرة جو في با ماتاردي نقتل كاع لي زينمي. نسي نجوز ريحة عليهم كاع. عطاني ان فراغمون يعطيك الصحة. سنايبر يجي يجري دايرك هادي يسمع الحس يجي يجري. هو عطاني ان دوزيام فراغمون يعطيك الصحة. وهنا جو في با ماتاردي نقتل الغاشي كاع باسكو لا فيديو هي طويلة يفو ميو ليكيديها رابيدمون جوز منو. فوالا واحد ما شاف. نحبط هنا نطلع في السلم. دونك هكذا غير نهضر مع طفلة صغيرة. يفو سافوار راح دوموندي لكم لا بروش روج هاديك. اون اوكان كا ما تمدوها لهاش. علاش؟ باسكو لو كان نمدو لها لا بروش روج ما نزيدوش كاع نسمعو بهم. الوغ ايفو ميو ما نمدو لهاش لا بروش روج نخلوها تبكي شويه مي تكون في ان اندروا سيغ بعدا. مي لا كيسيون اسكو نبعتوها لا كلينيك ولا نبعتوها لا شابيل. نقتلو هذا. عجبني كي يبدا يقتل حوايجو يتعمرو بالدم هكذا. سي غور. فوالا نجو نهضرو مع الطفلة ما نعطوهاش لا بروش روج. Bonjour, monsieur le chasseur. Vous n'avez toujours pas trouvé ma maman. نديرو نو با دوني. Oh, d'accord. J'attends. Mais je ne peux vraiment rien faire. Maman et papa sont pris au piège là-dehors. Ils attendent peut-être que je vienne les chercher. Qu'est-ce que vous en pensez, monsieur le chasseur? تسمى هنا ما قلنا لهاش لي كاين لي ماك ماتت وبابا قتلناه وكذا. بوغال مازالنا نحوسو مي شنو نبعتوها لا شابيل. هنا نبعتوها لا شابيل باسكو في لا كلينيك جوزيفكا كاين بزاف لي زينمي في الطريق جو نسي با واش يقدر يصرى لهم مي سا ريست افوار. نبعتوها لا شابيل. D'accord. Merci, monsieur le chasseur. Je vous aime autant que maman, papa et papy. يعطيك الصحة. كواكو هذاك العجوز هذيك اللي في لا شابيل ما تعجبنيش بزاف. بون ابارامون انا في التور لهنا كملنا ميارنا. نعاودو نولو لو فوبور د لا كاتيدرال. بور سا نوتيليزي لا مارك دو شاسور تاعي باش نولي لو شوندولي. بون ومن بعداك لي برافو تحبو تقدروا ونروح لو فوبور د لا كاتيدرال. اون فوا هنايا شوفوا شكون نصايبو العجوزة هادي. مي بار كونط الطفلة ما كاشو. علاش نهضروا مع العجوزة. Ah non, j'ai pas oublié. Vous croyez que je vous dois quelque chose? Oh, elle est bien bonne celle-là. Toute cette pagaille et Yarnam. C'est votre faute à vous autres les étrangers. Notre sang est fichu, corrompu par vos semblables. Vous approchez pas de moi. Je connais les gens comme vous. ميرسي كومام. نعاودو نهضروا مع هذا. Ah, le chasseur. Merci. Alors, cette vieille femme, vous lui avez parlé de cet endroit, hein? On ne peut pas dire qu'elle soit très causante, mais bon, l'important, c'est qu'elle soit en vie. عطاني اون ايموت نزيد نهضر معاه. Les survivants sains, envoyez
envoyez-les à la chapelle Odone, d'accord? هاد الضحكة هادي وسوستني زيد نهضر معاه. Si vous trouvez des survivants sains, envoyez-les à la chapelle Odone. كيف اوكي. الوغ هنايا اوليو نروحو ديراكتومون حنا نحبطو منا على لاكوش نريكوبيريو ان ايكيبمون. هاد لي زينمي هادوما فريمون ساهلين. فوالا مي بون دوك جو في ايفيتي نضارب لهم باسكو ما عنديش هاد الصاص هكدايا. يفو ميو نضارب لهم كورا كور سي ميو. هذا واحد ريح ما تعيط. فوالا 5 كو يموت. ريكوبيري ان ايتام هنا 6 فيول 200 ما عطاوهم لكمش في باطل. وعندنا ان ايتام راهو هنا. شوفوا روحوا تجريو ريكوبيريوه وعاودوا ولاو. فوالا ان ايكيبمون شوفوا علاه. فوالا كاين ان فورتكس هدايا لو كان يحكمكم يعاود يرجعكم للديبي د لا زون. نعاودو نلبسو ليكيبمون لي ريكوبيريناه. فوالا توني تشاسور لي غون و لو بونطالون كيف مي بار كونت يعجبني لو شابو تاعو. فوالا سا دون ان ستيل هكذا. اوكي الوغ جينا الدروج هادوما نطلعو هنايا. On va rencontrer un nouveau ennemi. Récupérer les pierres de son nom. Un ennemi كبير وجايح. عنده ضرب تاعو ثقيل. نركبوه. C'est vrai que la barre de vie est très longue. Voilà. Il faut toujours تريحو موراه. 3 فيول 200 او يتعمر ستوك نطلعو منه. مالوغوزمون كي نطلعو منه نلقاو لو بورطاي فارمي. لازم نحلوه دو لوتر كوتي. نعاودو نحبطو. هنايا يجونا زوج دهوصة ما تطاكيوش. هذا الاول كاين لي كوربو معاه. نستناو هذا يجي. لا فيو شابه البانوراما هذا شويه صامت. جامي ما قدرت نكونطريه في رجليكو. ها تيا فوالا دوك نلعب معاهم. فوالا نونشيني لهم. خلوي سي لا بروميير فوا لي ضربتهم سما بلا ما قاسوني. صافي بليزير. ريح ما دير في الهول نتايا. هاد لي كوربو شحال يحبو الهول. لو بانوراما لهنا بزاف قاسوه. مانيفيك. الوغ ريكوبيريو دي جومال لونغ فيو. كي نيكيبيوهم. بس ما كي تحبو تشوفو البعيد. فوالا سا دون سا. Mais c'est pas vraiment utile. Hein. Enfin, je trouve que c'est pas utile. Hein. Un item maintenant. Fuel 200. 2 fuel 200 ça fait 4. كاين un corbeau هنا برك. فوالا 3 بيير 200. شوفوا لهنا وكاين انمي شغل راقد وقدامه كاين شغل واحد البتي مونستر هكذا صغير مينيسكول مونستر صغير. لازمنا نروحو نجريو نقتلوه رابيدمون باسكو يعطينا باسكو لو كان ما نقتلوش رابيدمون يديسباري يعطينا دي بيير 200. وهاد الانمي الكبير نسيو نيفيتيوه ماكسيموم. هاو ليك الموس صغير هكذا نقتلوه ونهربو. فيو كي قتلناه نحبطو منه. نريكوبيريو لا بروميير جيم. نريكوبيريوها في لو جو. هاد لابورت هاديا مازال ما فهمتو شنو. جوايو سونغلون. هاد لابورت سي تقولك ما تكحلش مي سي لان دي زينيغم تاع بلود بورن. واحد ما على بالو راك وايل سيرف. مام كي تافونسي في الجو ما تقدرش تحل هاد لوتر كوتي ولا. نريكوبيريو لي زيتام
اللي قعدوا لنا سما هدايا هنايا وكاين ان اوتر ايتام وليك ملها. اون فا ايسيي دو فير فيت. الايتام الاول هكداك وقيلا ما قتلني. On a récupéré en tout et pour tout 5 fragments de son. لي هذا الجيون عنده لا باغ دو في تاعو طالعه بزاف دونك مازال ما تضربوا معاه ماشي دوكا. او لو فورتكس تاع مقبل سي بون كملنا من لا زون هادية. نجو لهنا نحطو منا. عندنا لهنا دي زينمي، عندنا واحدة واقف هنا واحدة اخر له، والكلب هذا اللي خدعني لهنا سمعتو جاي جري مي خدعني. هاني نمي هنا هادو ما دوكا ولاو يجوكم ساهلين نورمالمون. فوالا نروحو ريكوبيريو دو زيتام هنايا، لي كروسون بلوس كوكتيل مولوتوف. ما تلقوا لنا والو لي زينمي هادوما مسامر بو لو مومون مازال ما دخلوا لا كاتدرال هادي. نجو منا نجو على لاغوش. الوغ الفوق عندنا سنايبر غير نافونسيو يافونسيو معاه زوج كلاب. فوالا يفو ايفيتي لي بال. فوالا لو سنايبر هذا تقدروا تيسكيفيو لي بال تاعو باسكو شغل ماتريكس. فوالا 3 بال. نحلو هذا الباب. ناكتيفيو لي ميكانيزم هذا. شوفوا لا طومب هذه التحتانيه اللي راهي فوق راسي. فوالا عيدنا تيتحل ان باساج سوتيران سافوار دو ديمون. دوك نعاودو نولو لو باساج هذاك نروحو بك نهضرو معاه ان بي ان جي امبورطون تانيك في لو جو. ناوليك بالك وتقتلو il est important هاد البي ان جي. نهضرو معاه. Je le savais. C'est comme ça que j'ai commencé. Oh, veuillez m'excuser. Vous pouvez m'appeler Alfred, protégé de Maître Louis, chasseur de mille sang. Alors, qu'en dites-vous? Nos proies sont différentes, mais nous sommes tous les deux des chasseurs. Coopérons et discutons de ce que nous avons appris. Coopérer, bien sûr. Oh, très bien. Excellent. Prenez ceci pour célébrer notre rencontre. عطاني ان بابيي دو فو نسحقو لو بابيي دو فو هدايا يرجع الارم تاعنا بالنار بوغ ان لابس دو طون. نسحقوه مع البروشان بوس يموت. La chasse aux monstres est une pratique sacrée que le sang pur guide vos pas. زيدو نهضرو Nous معاه. avons sûrement des tas d'informations à Non. partager. Allez, dites-moi ce qui vous intéresse. هنا يفهم لكم يهضر لكم على الانجليز يهضر لكم على. L'église du remède est le berceau de la thérapie du sang. Je suis un simple chasseur. Je connais bien mal les détails de cette institution. Mais j'ai entendu dire que la source secrète de la thérapie du sang est vénérée dans la vieille cathédrale et que les conseillers de l'ancienne église résident dans les hauteurs du faubourg de la cathédrale. Si vous voulez bénéficier de la thérapie du sang, et si l'église est d'accord, allez donc leur rendre visite. يهضرنا على بيرغن وورد هذيك البريه اللي لقيناها قبل ما ندخلو لو فوبور لا كاتيدرال. دوك نفهمو شنو. Bergenworth est un ancien lieu de savoir. Tous les chasseurs devraient connaître les tombeaux des dieux sculptés dans les profondeurs de l'islam. Jadis, un groupe de savants de Bergenworth a découvert une voie sacrée au plus profond des tombeaux. C'est ce qui a mené à la fondation de l'église du remède et à l'invention de la thérapie du sang. On peut donc dire que tout ce qui est sacré à Yarnam provient de Bergenworth. Mais aujourd'hui, l'université est perdue au milieu d'une jungle, abandonnée et décrépie. De plus, l'église du remède a interdit l'accès à Bergenworth
On ignore combien de savants sont encore en vie, mais ils sont les seuls à connaître le mot de passe permettant de passer le portail. Très bien. Je vous dis adieu. Ce fut un plaisir. Que le sang pur guide vos pas. Alaykoum salam. Très bien. هذا لا كات تاعو من بعد نديروها. Pour le moment نروحو نحلو un chandelier. نديفيروي لو chandelier. نحبطو غير لهنا. عندنا un ennemi في ظهرنا. حاب يخدع. نريكوبيريو سافوا دو ديمون سيت لا لوسيديتي تانيك طلعنا في لا لوسيديتي ونحبطو سو تيران لهنا. هنا نريكوبيري وين جام سونغلونت ابيزونت. هنايا كي ندخلو نروحو تجرو على لاغوش او عندكم لوغاو نروحو يزم نونشينيو له الضرب ديريكت توجور يجي على لاغوش. توجور موراه شغل كي تضربوه موراه نديري شغل يتباراليزا ما يقدرش يبوجي. واش عطانا فراغمونطسون. انا ريكوبيرينا بزاف لي فراغمونطسون. شحال عندنا 16 كومام. تسمى نقدرو نطلعو لارم تاعنا بليس 3. نحبطو هنايا نصوتي فوق هاد الخزانة. فوالا نطلعو نريكوبيريو ان ايتام هنا. سي دي زونتيدوت. هاد لي زونتيدوت هادوما سي دي بيلول ينوتراليزيو لو بوازون باسكو كاين دي زينمي دوكا حنا نتلاقاو مع دي زينمي كي يقيسونا يجينا شغل البوازون وكي تعمر لاباغ تاع البوازون افون واش يصرا الدم تاعنا يبدا ينقص غير بالعقل. هنا ما كان والو سي با لابين تروحو تشوفو. وعندنا لابورت. هاد لابورت هادي كي نحلوها نخرجو في الفيو يارنام. Cette ville est abandonnée depuis longtemps. Voilà. Le vieux Yarnam, هذا هو. Vous n'avez pas vu l'avertissement? Faites demi-tour immédiatement. Le vieux Yarnam, brûlé et abandonné par les hommes, n'abrite plus que des monstres. Il ne menace pas ceux qui vivent au-dessus. Faites demi-tour, ou le chasseur sera chassé. فوالا لهنا وكاين ان شاسور فوق هاد ليديفيس هذا سي با كومون ابل سا وين كاين لورلوج هادي فوق راسي كاين ان شاسور بون غاتلينغ اون ميترايوز كبيره واسمو جو. الوغ عطانا ان افيرتيسمون قالنا سوا تروحو سوا نتيري عليكم. بون اون بروميير ليو حنا لهنا واش رايحين نديرو كاين الليزار هاوليك نقتلوه باش يعطينا دي بيال دو سون. لعبها لي. فوالا تيريو عليه بالاخر بكوكتيل مولوتوف يموت. بون فيو كو ما نقدروش نطلعو نحبطو هنايا. هنا يفو ميو ديرو لارم تاعكم طويله هكدايا باسكو كاين دي زينمي يديرو لكم البوازون. هاد لي زينمي هادوما سي دي زينمي جدد. ناتيريو هذا باسكو كاين واحد مخبي غير لهنا. تسمى لو كان نروحو نجرو عند هذا يخرج لنا نريحولو غير لهنا. نورمالمون كاتكو يموت. شتو لابا تاع البوازون. هاوليك الاخر. فوالا نريكوبيريو اون طورش. لا طورش هادي خير من لا طورش اللي راهي عندنا نبدلوها لا طورش اللي عندنا. فوالا هادي فيها بلوس دو ديغو. نحبطو هنايا نزيدو نحبطو هنا. فوالا هذا سي ان راكورسي اللي نفتحوهم بعداك. نطلعو هاد السلم. هادي سي اون زون معمرة بالبوازون دونك دوكو يفو ميو ايكيبي لي زونتيدوت هادوك.
نيكروسون سي با اسكو لا توني الاولى تريزيستي مليح البوازون خير من هادي ولا. الوغ هاي ليك ريزيستونس بوازون لون كيف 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 كيف. ريكوبيري الاخر لي زام هادوك enfin لي بيير دو سون هادوك 3 منا، واحد منا. ديزولي لازم نعاود نحبط باش نطلع من السلم وحكايه. شوف كو لي فيديو تاعهم ديك شويه طوال جاب لي ربي نولي نقص لهم، نولي ندير دي فيديو بار بارتي تاع 30 مينوت ولا هكذا خير، باسكو اون فيديو ديباسي لي 45 مينوت سي بينيبل شويه. علاش نسي نكمل لا زون هادي رابيدمون ونولي لو فوتكم. الوغ عندنا ان بروميي انمي، هاد لي زينمي هادوما اللي لا تكنيك لا يضرب راه لا كيما الاخرين. عندنا ان دوزيام انمي مخبي موط الدخان هذا لهنا، ها كي تفيزي يبان هيا روح دوك يصوتي فوالا. عندنا تخوازيام انمي هاوليك، فهمت شنو رايح. ايوا apparemment راهم بلوكي. يروح بون راح نضرب هدايا كي ديسيدي قولي. يعني هنا محبش يجي والله غير ما يحشمني. ريكوبيريو نيتام هنايا معمرونا بلي فراغمون بيير 200 لو كان عطاوهم لنا من الاول ماشي خير. ارم عندنا انمي هنا حجوبي هذا سي با علاه مي في لا فيديو دونطرينمون تاعي لي هاد لي مونستر هادوما ما كانوش رابيد، ما كانوش اغريسيف هكذا. الوغ هنايا هاو ديك لو شاسور اللي عطانا افيرتيسمون وديك فوق راسي الفوق. الوغ هنا ما نروحوش بعيد نخلوهم يجو لينا. فوالا هما راحو زوج. شكون قال تانيك؟ هيا نتايا واش عطانا فيول 200. الوغ لهنا يفو ميو نروحو نجريو ندورو على دغوات، كاين دروج غير لهنا يبدا يتيري لا بروميير فوا انسويت يتيري لا دوزيام فوا وندخلو لهنا. بالك هو هاد لينمي هذا ماشي كيما الاخرين، هذا كبير شويه ونولو الله ريكوبيريو شويه نعاودو نضربوه. أرواح تروا زونتيدوت. تيان نيكيبي لي زونتيدوت باسكو نسحقهم. نريكوبيري ان ايتام هنا تانيك فراغمون بيير 200 راه برك. الوغ هنايا كاين اون تكنيك، عندنا دو زينمي هنا وراكو تشوفو هاد لي باغيل هادوما لهنا كيما هادوما سي تاع الزيت. ما لو كان يتيري علينا لو شاسور يتلتقو، حنا واش نسيو نحبطو غير لهنا ناتيريو لي زينمي هادوما ونعاودو نطلعو. فوالا او قتل لي واحد باش هذا يجيني ساهل. طري بيان نروح نجري لهنا نخبى مول الحيط
باش كيتيري ما يقيسنيش. ريكوبيري لي زونتيدوت كيف كيف نجي نجري هنايا. بالك الزواوش لهنا هذا بيان. فراغمون بيال 200 اي دي زونتيدوت. هنا كي ندخلو جوست هنايا راكو تشوفو كاينين انمي مود الطاقة، كاين زوج وفات، كاين زوج راهم راقدين. غير ندخلو نبداو بتاع لاكوش، لو طون لي ينوض هذا نكونو كملنا بتاع لاكوش. هنا الونجيو لارم نتاعكم، كاين انمي غير بالعقل يخرج من الباب هاهوك. ونولو اللور ريكوبيريو فوالا. نزيدو ريكوبيريو اون جاب سونغلونت واحد اخرى، جوايو سونغلون. الو اللي جايين مدورين هكذا سي تاع لي زارم ا فو. الو هنايا سي اون زون نخرجو رابيدمون نقتلو واحد ونوليو. باسكو عندنا حبيبنا او يتيري من الفوق، نعاودو ندخلو لهنا. يجونا غاشي. خلاصو ولا مازال ولا نورمالمون اوليك عندنا واحد اوليك راقد له، نروحو نجريو له باش نيفيتيو. كي نكونو في هاد لازون هنايا صافا. فوالا. عندنا انمي واحد اخر هنا. الوغ لا زون هادي هنا وراني يفو ميو يريحو مع الحيط باسكو لو شاسور راهو هنايا الفوق. هاي ديك لا ميترايوز تاعو يتباني راكو تشوفو فيها لا توريل تاعو، دونك ما يغدش يقيسكم. هنا واش نديرو لي زيتام هادو كدا ومن بعد نروحو نجيبوهم نحطو نجريو هنا. كاين ان دوزيام شاسور على دروات، هذا ستا راكورسي نحلوهم باك. نجو لهنا، نجو لا زون هادي راكو تسمعو في شغل يعبدو ولا سي با واش راهم يديرو. الوغ عندنا دو زينمي، واحد كبير واحد صغير، نروحو نجريو اللي كيديو صغير. ونعاودو نوليو باسكو كاين واحد او جاي مورانا هاهوك. وندورو الكبير. فوالا. اون بليس والسماطة مع الكبار سي يسكيفيو يديرو دي داش. هيا روح صامت. ريكوبيريو دي زونتيدوت هنا. الوغ نروحو لواحد لازون راكو تسمعو في شغل راهم يعبدو ولا باش راهم يديرو لتحتو، كاين بزاف. هامليك هنا لتحتو شوفو، غير نافونسي لهنا كاين انمي او هنايا تحتي يعيط، يحبس كلش ويبداو يتجاراو من التحت. الوغ هاد الغاشي قاع مطالين عندكم، دونك يفو ميو نحكمهم في الدروج باسكو لو كان يجو لا زون هادي زون كبيره بزاف. يفو ميو نحكمهم هنايا. باسكو هنا ما عندهمش وين يبوجيو، باسكو يدورو بيك، لو كان تكونو في بلاصة واسعة يدورو بيك. هذا يعيط. فوالا. هنايا يسون اغريسيف بزاف. سي با الاخرين وراهم، سي با علاش ما طلعوش.
باسكو مازال كاين واحد 3 حجوبيل تحتهم. نسينا نطيريهم ونعاود نولي للدروج. هاوليك واحد منا وهامليك. ما فهمتش اذا يديرو سكارا ولا يديرو سكارا باش يطولوا لي لا فيديو برك سي با علاه. هاهي فوالا دوكا انا تاني نولي عريان. هذا الكبير هذاك هاوليك. فوالا سافوار دو ديمون. هاد لا زون هادي يفوت فريمون تكونو طيا رابيد فيهم، وسيو حكموهم هنا في دروج، ما تحكموهمش، ما تخليهمش يطلعوا لكم قاع الفوقه. اذا يطلعوا لك الفوقه خلاص شغل يدوروا بك ياكلوك. نشوف واش كانوا يديروا. فوالا كانوا يعبدوا في هاد سي با سي كوا لوغارو كبير ولا كانوا يعبدوا فيه لهنا نريكوبيريو سون ريتوال هدايا تسحقوه في لي دونجون د كاليس، باسكو باش تحلو ان دونجون يدوموندي لكم لو سون ريتوال، يدوموندي لكم با مال دو ديليمون. نعاودو نولو في طريقنا دوك نفهم لكم علاه. نعاودو نولو في هاد الطريق منين جينا باش نطلعو الفوق في لا بارتي سوبيريور تاع هاد لا كاتدرال هاديا. الوغ كاين دو شاسور هنايا، كاين واحد هاوليك او يمشي لهاه في لا زون هادي هذا نقتلوه اون دوزيام طون، مي اون بروميير طون نقتلو لو شاسور هذا اللي عنده ميترايات جوغا هذاك، نقدروا نطلعوا له منه. مي بور لو مومون مازال ما نطلعوا. بور لو مومون نحبطو هنا برك، نديرو لا طورش تاعنا بور ريكوبيري كالكو زيتام ام هنايا الفوق. الوغ ايماجين لو كان ما قتلناش هادوك لي مونستر لتحتا، لو كان دوكا تجينا لهنا ديريكتومون، لو كان دوكا راهم يعيطوا لتحتا ويهوشوكم وتشوفوهم يجروهم كاع لي كوتي، بالكو فوق لي بلونش هادو ما نمشيو بالعقل برك. سافوار دو ديمون سي با انا كي نكون فوق هاد لي بلونش هادو ما شغل تحكمني الدوخه، يحكمني الفيرتيج. فوالا كي تكونوا سور تقدروا تحبطوا هنا برك. فوالا الوغ هنايا ريكوبيريو ان ايتام كوكتيل مولوتوف، تقدروا تحبطوا ولا تقدروا تصوتيو ديريكتومون ليه. لا تكني باش تصوتيو ليه اونفان جيسبر جو في لا ريوسير، باسكو سور 5 فوا ريوسيها اون فوا برك. تجرو هكذا. فوالا باش تصوتيو عبزو 2 فوا كي تكونوا تجرو عبزو 2 فوا على الغون. الوغ بونسمون دو كران سونغلون دو ميساجي، هذا من بعد نوريلكم وشنو. ان تروك مارون يضحككم شويه. نعمر الدم. صوتيو لهنا باسكو بون ما تموتوش، مي معليش صوتيو هنا. فوالا نقصلكم غير شويه. اون فوا لا زون هادي نكملوها نجو لهنا ندخلو نروحو لهنا باش نقتلو هاد صحاب الهول هادوما. هذا ما يحشمش هذا. هذاكو باسكو كاين بزاف ويتحاماو. فوالا نقصو لي كوميم الدم. بيير 200. لا زون تاع لو بوس هاي ليك هنا لتحت، هاد ليغليز قديمه هادي. مي حنا بور لو مومون مازال ما نروحو لها، بور لو مومون نجو منو. ريكوبيريو دي فيول 200 لهنا، نطلعو نحلو ان راكورسي.
فوالا لو راكورسي اللي خرجني عند لو شاسور وفي الدخله تاع ليغليز. نعاود نهبط. نعاود نولي منين جيت وندخل هاد الطريق هادي صغيره. الو هنايا كاين هادوك لي بتي موس اللي تلقوا لي بيال 200. نكونسييكم تروحو تجريو ديراكتومون لهيهم باسكو كاين 3 زينمي تقتلو هدايا. ديرو دي غولاد وتجو لهنا. فوالا تقتلو هادوما. اون فوا تقتلوهم تريكوبيريو لي بيال 3 بيال 200 تاعنا. نجو منا ندخلو هاد لو بورطاي. عندنا 2 لوغارو نسيو ناتيريوهم بالواحد. هيا هيا روح. لي لوغارو نورمالمون دوكاتيك ساهلين. فوالا ضربوه من اللوز ولا هكدا برك اسبيرون صاحبو ما يجيش. هيا بيان ما جا صاحبو كيف بيار 200 ميكسور صاحبوه هنايا. هيا نزيدلو ضربة يموت. فوالا ونريكوبيري ان ايتام جاي هنايا لتحتو. هذا سي ان امباس سي ان بورطاي اللي نحلوهم بعداك اون فوا نضربو مع واحد البوس هكذا نحلو هاد لو بورطاي. شحال عندي لي بيير 200 اي 35 صافا. دونك ميم لارما فو تاعي نقدر نطلع لها في النيفو. مي بون انا سا مانتيراس با نطلع لها في النيفو باسكو انا نجيب دي زارما فو واحد اخرين بلو بويسونت عليها وكدا. نجوزو على لاغوش ريكوبيريو ان ايتام. مي اتونسيون لهنا غير نريكوبيريو ان ايتام راكو تشوفو كاين لوغارو معلق الفوق. هذاك لو لوغارو هذاك راح يهبط كي نريكوبيريو هاد الايتام هذا. غرانولي سون مونستر. غرانولي سون مونستر شنو هما كي تيتيليزيوهم شغل تعطيكم اون فورس طومبورير تسمى ديك تولو شويه واعرين على نورمال. يفو ميو تخلوهم كونتر لي بوس. نكملو طريقنا. طريقنا هنا تحبس في هاد الباب هادي مي ما تروحولاش ديراكت تروحو بالعقل باسكو انا لوغارو يدير لكم ان بياج. فوالا لي لوغارو هكدا خلوهم يجو حنا يطاكيو دارو لهم دي داش جو موراهم. هنا كي تدخلو ريكوبيريو ليتام كاين ان انمي على لاغوش هاهوك. بون هنا ما كان والو سي جوست ان امباس. نطلعو على دروات كاين ان انمي كاين ان ايتام منا 2 بيا فراغمون. On est à 18 000 échos de son quand même. نزيدو نطلعو récupérer juste بابي دو زوج صافي. دوكا عندنا 5 الفا عطانا 3 وهاد دوكا زوج. نحلو هاد لو راكورسي. اذا شفيتو صوتينا من قبيل منا هكذا قلت لكم هاد لو راكورسي من بعد نحلوه. اي سي راكورسي اللي يدينا فيغ لو بوس ديراكتومون. فوالا دونك لا زون هادي رانا درناها شفنا واش فيها. يقعد لنا برك لي دو شاسور هادوك نقتلوهم اي لو بوس نقتلوه. بور لو مومون واش نديرو نعاودو نولو لو غاف دو شاسور باسكو ما نروحوش نساكريفيو هكذا ديراكتومون ب 18000 ايكو تصون مع لي شاسور هادوك. بون الاولاني شويه صعيب دوزيام ساهل. دونك يفو ميو نولو لو غاف دو شاسور نطلعو النيفو تاعنا ونعاودو نولو ليهم. ما تو سويت. افون توت شوز نطلعو لارم تاعنا قبل. بلوس 3 فوالا. à ce moment là كي نطلعو بلوس 3 à ce moment là demandez des fragments jumeaux. c'est pas des fragments de pierre 200 mais c'est des fragments jumeaux.
très bien. Fortification. هام ليك لي جام سونغلون، تشوفوا هادي تعطينا بلوس 14 ابارامون، هادي تمد لنا بلوس 15، هادي تمد لنا بلوس 15 اي ريستور بي في اون كور. الوغ نيكيبي هادي، ولا هادي 1.4 نو، هادي يعني نيكيبي، ولا نو نيكيبي 1.4 خير من 1.1. لي بي في عندنا لي بي ال 200 واش يقول لنا؟ بون لهنا يهضرنا على لي كاليس. لي كاليس هادوما لي دونجون كاليس هادوما بور لو مومون كيما قلت لكم يفو ميو با ديروهم دوكا، ديروهم في نيو جيم بلس. اون فوا تكملوا لو جو راحو ديروا لي دونجون كاليس. نطلعوا لو نيفو تاعنا. الوغ قلنا هادي راه 15، لا فورس راه 18، ديكستيريتي راه 10. فوالا عندنا لي زيكو de son نزيدو نتلقوهم. اوكي صح. فوالا نورمالمون نقدرو نطلعو بان سول نيفو. نو ما نقدر، خصوني صون خصوني غير صون زيكو de son. بون معليش. Alors, pour هاد لا فيديو تاع لا بروميير بارتي تاع الفيو ارنام كملناها. اون تو لي كا في لا بروشين فيديو نروحو نقتلو لي دو شاسور هادوك ريكوبيريو. وي تيان ما هضرت لكمش على لو باج اللي ريكوبيريناه كي قتلنا لو مونستر كليريكال هذاك. الو شوفوا واش عطاونا في لي زارم. عطاونا ليبي مارتو. L'épée marteau هادية c'est bon, c'est une épée qui تيوتيليزيوها دو مان tous les marteaux كبير. دونك انا ما نشريهاش، ماشي هادي اللي راني حايب نشري، مي با لا سويت دوكا كي نقتلو لو شاسور هذا يعطينا اون ايبي خير من هادية. بور لي زارم ا فو عطاونا ان بيستولي ا ريبيتيسيون يتيري بزوج حبات. لي زيكيبمون عندنا لا توني شاسور جا يغنم، هاد لا توني شاسور هادية. فوالا هاهي نوض. وي تيان نقدر نطلع بنيفو باسكو كي ريكوبيريت ليكيبمون تشفاو يا اخي لا توني تشاسور هادي عطاونا لي غون كيف وصراول كيف. دونك نقدر نبيع لي غون ونقدر نبيع السروال فيو كو سي كيف. دونك نقدر نطلع بان نيفو. لو نيفو راني حنطلع لا فورس تاعي نديرها 19. Très bien. Voilà. Pour cette vidéo, on a fait le tour de le vieux Yarnam. La prochaine vidéo qui m'a dit que on va tuer les deux chasseurs et on va tuer le boss. Le boss de la zone هذه. يعطيكم الصحة اللي تبعتوا la vidéo معنا. و à la prochaine إن شاء الله. السلام عليكم.